أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وكيل يا كفيل يا مقيل، أعوذ بعزة الله، أستغفر الله وأتوب إليه. أعوذ بقدرة الله، أستغفر الله وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل يا مقيل، أعوذ برحمة الله، أستغفر الله وأتوب إليه. أعوذ بمغفرة الله، أستغفر الله وأتوب إليه. أعوذ بسلطان الله، أستغفر الله وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل يا مقيل، يا بصر الناظرين، أستغفر الله وأتوب إليه. يا أسرع الحاسبين، أستغفر الله وأتوب إليه. يا أسمع السامعين، أستغفر الله وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل يا مقيل، يا أحكم الحاكمين، أستغفر الله وأتوب إليه. يا أرحم الراحمين، أستغفر الله وأتوب إليه. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لطيف بعباده، يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله والله أكبر أسألك من بعد 40 ورحمتك فإنهما بيديك لا يملكها من أحد غيرك فصل على محمد وآله أجمعين اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا واحد يا أحد يا صمد هو السميع العليم يا عليم يا حليم يا كريم هو السميع العليم يا فتاح يا نفاح يا مرتاح هو السميع العليم يا تواب يا أواب يا وهاب هو السميع العليم يا ملك يا قدوس يا سلام هو السميع العليم يا خالق يا بارئ يا مصور هو السميع العليم يا عزيز يا جبار يا متكبر هو السميع العليم يا ودود يا محمود يا معبود هو السميع العليم يا مجيب يا رقيب يا حسيب هو السميع العليم الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا الله الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.